المفاجأة والفرحة اللي طاحت على النبتة فجأة. فجأة الفرحة طاحت على النبتة وكتوجد ليها. الإخوان والأخوات والمتتبعين الأوفياء، شوفوا واحد جوج دبيبينات، واحد جوج سمات، وعارفاكم متأكدة منكم 100% شكون هما نتوما. عارفاكم نتوما ما باغينيش، نتوما دابا ما كتبغيونيش نفرش زريعه السعايين، ما كتبغيونيش نحط الواقع، وهذه هي الحقيقة. بغيتو كرهتو انا غادي نفرش ونقول النبتة لمن كتوجد. صافي، يلا موتوا بغيظكم. كتوصلني الخبر والنبته عارفه وانا عارفه واش النبتة كتوجد المفاجاة ديال خروج منعش على غفلة، واش النبتة كتوجد للرحيل ديالها الواد فاس حدا الام ديالها والدار اللي شرات، واش النبتة كتوجد الختانه ديال ولدها اللي حتى هي جات فجأة، وشكون غادي يدير الختانه وشكون غادي يخلص كذلك منعش، والمفاجأة اللي كيفاجئهم بها الأستاذ ديالهم يعني المحامي. ثلاثة أبغيتو ماشي المتتبعين الزوينين، كندوي على واحد جوج دبانات اللي كيدخلوا ويخليو واحد التعاليق ما على باليش. المهم نتوما ما كتبغيونيش انا نقول الحقيقة، فانا ما كاين غير فرشه édition والمتتبعين غيعرفوا قبل ما توصل المفاجاة اللي غدير النبتة، غتكون فراسهم الخبر واصلهم من عندي، من عند مخلصة غتكون واصلهم الخبر. بلا ما تعيوا راسكم، بلا ما تدخلوا تكتبوا، بلا ما تقولوا لا كتكذبي، لا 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 لا، انا ما كنكذبش، لا حبيبتي لا، نتوما عارفين وانا نتوما عارفين وانا عارفه، نتوما عارفين ما كنكذبش، كنقول الحقيقة وكنجيب الحقيقة. وحتى دابا هادشي اللي غادي نقول واش غادي يكون ولا ما غاديش يكون، وندير معاك التحدي، ندير معاك التحدي واش هادشي اللي غادي نقول غادي يكون ولا ما غيكونش. يلا تحياتي. المهم ما عليناش، انا كنتكلم مع الفيديو كنديرو على المتتبعين اللي كيبغيوني، وشكرا لهم وتحية لهم كبيرة من القلب، وكل شيء غادي يعرفوه وغادي يجيو ويوليو يكتبوا لي التعاليق ولا ما شافوش هادشي بعويناتهم، بعويناتهم غيشوفوه وغيسمعوه بوديناتهم. هي صافي، وعارفه راسي بان قاتلكم وجايبه لكم التمام، وبالخصوص هما. واش انا كيوصلني، وانا كيوصلني داكشي في الخاص وكيوصلني داكشي في الخفاء، عاد انت تجي تكتبي تعليق راه كيوصلني وعارفه. المهم الاخوان والاخوات تحياتي لكم وتنشكركم داخل الوطن وخارج ارض الوطن، من المغاربة خوتنا الجزائر، تونس، العراق، كل من كيتفرج في مخلصة وكيبغيها وكيحماق عليها، حتى انا كنبغيكم وكنموت عليكم، وتحية لكم كبيرة، والله يا ربي تخليكم ليا وتحفظكم على ثقتكم فيا. معمر مخلصة، معمر مخلصة ما تجيب لكم الكذوب او تحط لكم الكذوب في الفيديو، دائما المصداقية والحقيقة. بغى اللي بغى وكره اللي كره، واللي ما بغاش ينطح راسو مع الحيوط، وانا عارفه شكون، متاكدة بغيتو زعما تشوشو، حيت نتوما راكم مشيتو عند النبتة وكتقولوا لها لا ما نتوما محضيين ومتبوعين، خلي داكشي في الخفاء. بصح بصح ايوا حنا غنشوفو، احنا غنشوفو الفرشة اللي غدير ليهم مخلصة والفضيحة والرمانه اللي غادي تفرق حالهم. يلا يا صافي، يموتوا بغيظكم. عجبكم تفرجوا دبان ماشي المتتبعين الزوينين. المهم الاخوان والاخوات كيف ما قلت لكم الثلاثة ديال المفاجآت وخروج منعش والختانه ديال ولد النبتة والرحيل والدار اللي تشرات، غادي تعرفوا وحده من هاد المفاجآت اللي وقعت معجزه من عند الله. دخلوا الناس كما تيقولوا عفا الله عما السلف، وقعت واحد المفاجاة. هادشي هذا. اللي راه كتسبق عليه النابته وكطير وكتقول لكم غادي نشارك معكم الفرحة وغنشارك معكم، حيت راكم عارفين هما الطلابه والسعايه. عا باش تخرج وحده تسعى لكم راه ضروري خاص وحده. شوفوا هما هكا دايرين، هما هكا دايرين، كل وحده حاضيه وحده. هما دابا عائلة، نتوما عارفينهم خوت هما وامهم، وحده حاضيه وحده تشوف الاخرى طلعت لها المشاهدة وكطلب، حتى الاخرى غادي تخرج ودير الضد ودير عكسها وتضرب لها كلشي في ال zéro. واش كلمت لكم على الفيديو وقلت لكم بان النابته كتوجد الختانه ديال ولدها من بعد ما شافت ام عشه غادي ترحل وغادي تبدا في الفيديوهات وغادي تبدا في البزبوس. واش قلتها ولا ما قلتهاش؟ وغتوقفوا على كلامي وغتعرفوني واش مصداقية ولا راني غير داويه خاوية بحالهم، حيت هما داويين. هو بنادم اللي قال لك فيه كيقرا غير ما فيه، الكذاب راه كيجيب له الله كلشي بحاله. واش قلت لكم بان هادشي ولا ما قلتها لكمش؟ نبغيكم تخليو هادشي في التعاليق. قلت لكم بان النابته غادي دير الختانه لولدها، ولكن ما كانتش عواله. النابته ما كانتش عواله غادي دير النابته، غادي دير الختانه. هي طيح ليها المشاهدة، شافت ام خنونه وعرفتها بان المشاهدة غادي ترتفع بالرحيل والبكاء والتقنان والرحيل. اشنو دارت؟ بغات تضرب ليها كل شيء في ال zéro، وغادي تنوض وغادي تختل لكم الولد وتشرك معاكم. هما راه كيوجدوا، راه معاهم حتى ديك القدوري، حتى القدوري راه كتحفر وتقلع الربيع. قالت لكم يدي مهرسه ولا ما عرفت عن معصبة ولا ما عرفت، الله يشافيها ويشافي جميع امه سيدنا محمد. حتى هي راه عاطينها الدق المدقدق، الدق من دقدق، ما كاين شي ربيع كتحيد وكاين شي حنوشه كتقتلهم، شي عقارب. المهم هذاك على الجايبين القدوري تسمى، ونهار غيساليو بها ما غيعقلوش عليها. على دابا النابته واش عاقلة على لوستها سميرة؟ يلا واش النابته بقات كتجبد لكم لوستها سميرة اللي معاديه مع باها ومع امها في جرتها هي؟ واش بقات كتقلب على بنت سميرة اللي كانت جالسة معاها؟ راجل سميرة اللي كان عساس على النابته، واش بقات كتذكرو كتقلب عليه؟ يلا قولوا المتتبعين، حنا كنكذبوا اسيدي، وغير كنجيبوا لكم وغداويين خاويين. نجي ندير انا فيديو ونقعد ونبقى نعطيكم في الخريفين. ونوضوا يا زريعه القنب، نوضوا يا ربعه الشلهبيه، يا ربعه السعايين، كلكم سعايه بيكم بامكم كلكم، الله يحفظ مع الله يلطف مع الله يستر. المهم الاخوان كما قلت لكم المفاجاة والفرحه، وهي النابته غادي تختن ولدها. الخروج ديال منعش، يعني فقط هذيك عطيتكم اختيارات. الا كانت غتوقع شي معجزه الله اعلم، الله اعلم الا وقعت شي معجزه سمعتها الارض وبلعتها، الله اعلم. ولكن السيد راه محكوم بعام ونص، عام ونص محكوم. يعني راكم نتوما عارفين بان ترفض له حتى داك العقوبات البديلة ترفضات، يعني ماشي مرة ماشي جوج. يعني خروج ما كاينش، الرحيل يعني النابته ما غاديش ترحل واخا شرات الدار مشريه او معطي فيها النص د فلوس. المهم اللي وصلني انا هو هذا، عاطيه في الدار النص د فلوس، ولكن باش نقول لكم انا غادي تمشي تسكن ما غتسكنش. بالنسبة كاينين كما قلت لكم واحد جوج دبانات اللي قال لك قلتي لينا النابته شرات هذيك الدار. انا ما قلت لكمش شرات الدار في العروبية، انا ما قلتها لكمش يا مساخيط، يا اللي كتجيو نتوما كتشجعوا على الظلم وعلى الحقره وعلى الضرب في الاعراض. انا ما قلت لكمش النابته شرات الدار في العروبية، عندها هي الكراوي باش تشري هذيك. واش عندها الكراوي باش تشري هذيك؟ هذيك كارهه لها مولاها وكارهه ب20,000 ريال، ونتحداها تخرج تقول ما كاينش هادشي. الدار شاريه في المدينة وما غتبارطاجيهاش معاكم وما غتوريها لكمش، واخا تقيلوا تكتبوا لها، واخا تقيلوا تقولوا لها. عمرها ما غتقول لكم شريت الدار ولا غتشاركها معاكم. دابا حاليا كونوا هانين، مخلصة اللي كتقول لكم الحقيقة. على ام عشه نهار شرات الدار وراتها لكم، عامين ام عشه شاريه الدار، وانا عارفه في اخباري. خديجة ام اسلام كانت عارفه، كاع صحاب القنوات عارفين. قالت لكم راه شريت الدار، ياك كانوا كيخرجوا يقولوا لا شريتي الدار، قالت لهم لا ما شريتش، ما شريتش. واش ام عشه نهار كانت حامله كرشه على فمها غتولد، والناس، وانا اول وحده خرجت وقلت لكم ام عشه حامله، وخديجة ام اسلام حتى هي خرجت قالت لكم غير كيكذبوا، ما حاملاش، فيا السكر، فيا السكر، الله يشافي كل واحد. حنا كنقولوا كلام هما اللي كيقولوه. لهذا تنقول لكم النابته غادي تشارك معكم الختانه ديال ولدها. يلا ايوا تفرجي حبيبتي وكملي الفيديو باش تفهميني شنو قلت، صافي. وغدا بتغدا عندك تشوفي النابته مشات وختنات ولدها وشاركات معكم طيط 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 والزغاريت والتعشاق الى اخره، وتولي تجي تقولي عاد والله الا مخلصة لك كلامها صحيح. ايوا انا قلتها لك، وانا دائما تنقول لكم انا مع المتتبعين دياولي اللي كيبغيوني وكيعزوني، عمرني ما نكذب عليهم، عمرني ما نجيب لهم شي حاجة اللي ما كايناش وما مأكداش منها 100%. تحية لكم كبيرة وتحية لجميع المتتبعين الاوفياء. كنبغيكم، كنموت عليكم. خليو تعليقاتكم الزوينة والراي ديالكم في هذا الفيديو، راني كنشوف تعاليقكم. تحية لكم كبيرة الاخوان من القلب. الى فيديو مقبل ان شاء الله باذن الله.